الساعة قبل 2 إلا هالباب بندق، مين؟ قال جيش الدفاع. فتحت له، قال مين في هين؟ قلت له أنا. قال لحالك؟ قلت له لحالي. فيش عندك حدا؟ قلت له لا، أولادي ساكنين فوقي. هم بيسألوا عن، كلهم بيبحثوا عن مطلوبين، بيبحثوا عن إشي، بدهم ابني الصغير ما لقوهوش، بعرفش، ما قالوش. بقول لي احنا ما بدناش حدا، احنا جايين نتعرف على المنطقة.